مرحبا بكم في قناة حلويات حفصة. اليوم غادي نصايبو كيكة بالسميدة والتفاح. غنحتاجو 3 البيضات، كاس الا ربع ديال السكر، سنيدة، كاس من الحليب، كاس ديال الزيت، كاس معمر ديال الزيت، كاس ديال الدقيق، وجوج كيسان ديال السميدة رقيقة، وجوج اكياس من خميرة الحلويات، ياغورت بنكهة الفاني من وزن 110 غرام، وغادي نحتاجو التفاح النوعية اللي عندكم. نبداو على بركة الله. غادي نديرو 3 البيضات ونزيدو عليهم سنيدة ونضربوهم مزيان. اللي بغى يزيد سنيدة الحلاوة يزيدها. انا كنعطيكم عبر بالتدقيق وصافي، وكنضربوا المكونات مزيان. كنطلعوا البيض مع السنيدة حتى يتضاعف الحجم ديالهم، غير يتغير اللون ديال البيض. اللي ما توفرش بالضرب الكهربائي فقط يخدم الضرب يدوي، وتضربوا البيض مزيان حتى يتغير اللون ديال، حتى يذوب معكم السنيدة ويتغير اللون ديالو. صافي البنات كنبقى نطلع في البيض حتى يتغير لي اللون ديالو، وغادي نرجع لكم باش نضيف المكونات الاخرى. صافي البنات، من بعد ما طلبت البيض ديالي كيعطيكم، خاصكم تخرجوا على هاد النتيجه، وكتبقاو تضيفوا في الزيت وانتوما كتضربوا. صافي من بعد ما ضفت الزيت غادي نضرب حتى يدخل ليا غير شويه، غير تضربوه يدخل لكم في الخليط وتحبسوا باش ما يهبطش لكم البيض ديالكم. صافي كنزيد الياغورت وكنضيف كأس من الحليب وكنضربهم شويه نسالمو ليا مع العناصر الاخرى. صافي وغادي نطفي وغادي نبدا نضيف في الدقيق والسميد. صافي هنايا ضفت الدقيق، كأس من الدقيق. تكونوا البنات ديجا مغربلين جوج المرات اولا مره. صافي وغادي نضيف الكأس الاول من السميد. نوعية السميد البنات اللي كتخدموا في البسبوسه والحريشه، يعني السميده رقيقه. وكنضيف ساشيات من خميرة الحلويات. صافي هنا منين ضفت الخميرة غادي نضيف الكأس الثاني من السميد.
صافي كنضيفو كامل كنطرب مزيان حتى نحس بالخليط القوام ديال الخليط اللي باغا. صافي البنات هنا منين تخلط ليا الكيك ديالي مزيان، فقط كتحتاجو غير جوج كيسان ديال السميده، و تاخدوا المول نتوما اللي كتفضلوا. انا اختاريت هنا المول الطويل، ماشي بالضروره البنات تبعوني في المول، يعني تاخدوا المول اللي كيتوفر عندكم والمول اللي نتوما كترتاحوا ليه. انا اختاريت انا المول الطويل. صافي غادي ندير الخليط ديالي في المول وغادي نرجع لكم. هنا البنات بالنسبه للتفاح كتنقيوه وكتقطعوه طروفه رقاق، وصافي كتستفوه فوق من الكيك ديالكم. كنتمنى البنات انكم تجربوا الكيك، غادي ينال الاعجاب ديالكم، كيجي روعه. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو انكم ديروا لنا لايك واشتراك القناه تعليقكم الزوينه بزاف، كنقراها كاملهم. وشكرا بزاف على التشجيع ديالكم. بالنسبه للفرن انكم تكونوا ماشي مشكل انه يكون فرن بارد او لا سخون، فقط كتدخلوه. كنصح دائما في الكيك انه يكون فرن بارد، باش هكا دخول الكيكه هي اصلا كتكون بارده والفرن بارد باش تطلع على خاطرها وتجيكم هشيشه. هذا ما كان البنات. كتستفوا التفاح ديالكم، تحاولوا منين تقطعوه رقيق شويه باش هكا ما يطيحش لكم في يعني اللي بغيت نوصل لكم انه ما يجيش ما يهبطش لكم في الكيك، حيت الا كان التفاح غليظ شويه وتكون الكيكه خفيفه، كتلاحظوا بانه الطروفه ديال التفاح كيهبطوا لكم الوسط ديال الكيكه. باش ما يهبطوش لكم كتقطعوهم رقاق. هذا ما كان البنات. وكتستفوا على حسب المول اللي نتوما استعملتو. ما كتستفوا التفاح ديالكم كامل، كديروا فقط واحد رشه خفيفه خفيفه من سنيده باش هكا يجيكم تفاح خايد واحد اللون ذهبي. ناس هذه الكيك ديالنا اللي خرجناها من الفرن تحمرت ليا من الجوانب شويه. ومن كتخرجوها من الفرن وهي باقا سخونه ولا حتى كتبرد كدهنوها بشويه ناباج او لو كونفيتور ديال الفريز او ديال المشماش اللي كيتوفر عندكم باش هكا يجيكم بريون. هذاك التفاح والجوانب ديالها يجيكم بريون. هنايا ما توفرش عندي الناباج، فقط استعملت الكونفيتور دهنتها الوجه ديالها بكونفيتور ديال الفريز، وغادي ندير الجوانب ديالها كاوكاو محمر ومهرمش. لكم نتوما الاختيار في التزيين حسب المتوفر اللي عندكم. ممكن انكم فقط غير تدهنوها وتقدموها بالصحه والراحه. صافي البنات هنا كدهنوها مزيان. صافي البنات من بعد ما دهنتها مزيان بالكونفيتور غادي نزينها بكاوكاو محمر ومهرمش من الجوانب ديالها، والجوانب اللي ما فيهمش اللي ما قاسهمش تفاح. كنتمنى انكم وانتوما كدهنوها ولا كتزينوها بداكشي اللي توفر عندكم في المنازل ديالكم. كنتمنى الكيك تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو انكم تبارطاجيوه. البنات غادي نبقى نزين جوانب بكاوكاو ونرجع لكم باش نشوفوا الطبق النهائي.
البنات من بعد ما زينا الكيك ديالنا، هذا هو الشكل ديالها النهائي. كنتمنى انه تعجبكم الوصفه ديال اليوم. وراها كتجي هشيشه من الداخل ديالها، تشوفوها عن قرب. هي هذه الكيك. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم. قطعتها معكم الكيك ديالنا الداخل ديالها جات على هذا الشكل. وصفه اليوم تنال الاعجاب، وتسنونا دائما بالجديد. بسلام عليكم، وتسنونا في فيديو جديد ان شاء الله.